السلام عليكم. من بعد السيرفور DHCP السيرفور DNS الفيديو ديال اليوم غادي يكون على سيرفور ويب فاش غادي نحتاجو الى كونفيغوراسيون ديالو. هنا عندي واحد لابليكاسيون ويب créée avec l'HTML, CSS, JavaScript نكسيديو ليها. بون هاد لابليكاسيون كيفما كتشوفو عندي جوست لوكال في لا ماشين ديالي، مي سوبوزون كاين انا في واحد لو ريزو. بيان سور هاد لو ريزو بغيت هاد لابليكاسيون تكون اكسيسيبل في كاع لو ريزو، في كاع لو ريزو يعني نامبورط كيل ماشين تقدر تاكسيدي لهاد لابليكاسيون ويب. اشنو غادي يخصني؟ غيخصني واحد لا ماشين اللي هي غادي نسميوها سيرفور ويب، اللي من خلالها غنقدر ناكسيدي نحط فيها هاد لابليكاسيون عندي لي فيشي ديال هاد لابليكاسيون. وهاد الماشين اوسي غادي يكون فيها واحد لو سيرفيس HTTP نديرو غادي يكون فيها هاد لا ماشين اللي هي سيرفر ويب هنا ويب سيرفر. اش غادي يكون فيها؟ غتكون فيها لابليكاسيون، يعني توت لي فيشي ديفلوبي ديال لابليكاسيون HTML CSS JavaScript، وغيكون فيها واحد لو سيرفيس HTTP اللي هو غادي نخدم اليوم بأباتش. مزيان، اشنو كيدير هاد لو سيرفيس HTTP؟ هو اللي كتجيه لا دوموند من نامبورط كال ماشين، بحال هاد لا ماشين هي لا ماشين بغات تاكسيدي لهاد لابليكاسيون تقدر تاكسيدي لها. غيجي النافيغاتور ديالو غي جوست يقدر يطابي لادريس ديال هاد السيرفور. هاد السيرفور ملي غتجي واحد الروكيت ولا واحد دوموند HTTP اللي هي من النافيغاتور اترافير البورت 80، ملي غادي تجيه هاد لا دوموند غيتريتيها وغيصيفط ليا هاد لابليكاسيون سو فورما HTML. مزيان، نشوف هنا عندي كوني اترافير on va partir هنا l'administration réseau واحد لا فوتو HTTP اللي غتريزومي لنا هاد البروسيدور. عندي واحد لو كليون فيزيتور، لو كليون باغي اكسيدي لواحد لابليكاسيون غيصيفط واحد لا دوموند دو لا باج ديال هذيك لابليكاسيون لهذيك السيرفور، والسيرفور اللي فيه سيرفيس اباتش غيتريتي هذيك لا دوموند وغيصيفط ليه لا باج. مزيان، غادي ندوز دابا للكونفيغ. بون سيرفيس باش غادي نخدم هو اباتش. الا ما كانش مانستالي سامبلومون apt-get install apache 2. انا ديجا انستالي، يعني ما كاينش باش غنعاودها بور فيريفي واش انستالي. هو ديريكتومون كيتانستالا في etc apache 2. بون هادي الريبيرطوار ديالو فيها هاد لي فيشي. بون اون فوا انستالي اول حاجه ندير سيرفيس apache 2 start apache 2 start. مزيان، يعني اون فوا كان اكتيفي هاد apache 2 ديريكتومون البور 80 كيكون مفتوح في هاد لو سيرفور اللي هو اللي سمينا دابا هو اللي غيكون عندنا هو لو سيرفور ويب. بون نمشي لشي نافيغاتور معايا في اون ماشين اللي كاينه في لو ميم ريزو، هاد لا ماشين فيزيك ديالي. بون بزاف لي فيديو اللي قبل كيتلفو
كيقولك خدام نتا بماشين فيرتويال وحنا خدامين بالماشين فيزيك، راه بحال. علاش؟ الماشين فيرتويال مكونيكتيها بون ماشي لو سيرفور مكونيكتي فهاد في ام نيت 1 وهاد الماشين فيرتويال مكونيكتيها الفي ام نيت 1 وهاد لا ماشين فيزيك. إلا جيت لهنا اللي هو هدا وجيت لهنا حتى هي غادي نلقى فيها في ام نيت 1 غادي ناكتيفيها، يعني هاد لا ماشين حتى هي ولات داخله ليا في هاد لو ريزو ديال في ام نيت 1. قلت بحال ان سويتش اللي في الريزو ديالو اللي هو بحال هادي هي الفي ام نيت 1. دابا الماشين فيزيك ديالي ها هي، الماشين فيرتويال ها هي، لو سيرفور ها هو، كاملين مكونيكتين في واحد لو ريزو واحد. يعني ملي ما اكسيديت خاص تكون عندي بوسيبيليتي بحال بون ما غاديش نخدم بها، غنمشي نخدم بالماشين فيزيك. هاد النافيغاتور كاين في الماشين فيزيك، جوست نطابي لادريس ديال السيرفور، غنجي هنا غندير اف config 192.168.150. غادي نجي لهنا ونطابي لادريس ديال السيرفر 150. نشوف اش غيعطيني. عطاني هاد لاباج ديال اباتش ديفولت بيج، يعني it works، يعني لو سيرفور اباتش بيان انستالي في لو سيرفور و خدام. يعني كيتصنت على ولا البور 80 مفتوح هو اللي هو البور ديال HTTP مزيان. علاش افيشا لنا هاد لاباج؟ نمشيو للسيرفور ديال السيرفور ويب. الا جيت للسيرفور ويب درت ETC اباتش فين كاين انا دابا. الا شفت هاد لي فيشي اللي عندي ولي ريبيرطوار اللي كاينين في هاد الريبيرطوار اللي هي اباتش 2، غنمشيو نشوف اللي مهمين. نقدر نشوف هاد نانو port.conf غادي نلقى هنا listen 80. يعني اون فوا كيتانستالا اوتوماتيكمون كيولي لو سيرفور كيتسنت للبور 80. مزيان نشوف شنو كاين تاني. غادي نمشي للسيت سايت cd site enable. سايت enable اش غادي نلقى فيها؟ غنلقى فيها 00.default.conf اللي هي واحد لو لين سامبوليك ديال ان فيشي اللي هو سايت كاين في سايت available 00.default.conf. نمشي نشوف هاد لو سايت available cd site نرجع بعدا cd site available ls. اشنو غادي نلقى فيه؟ غادي نلقى فيه هاد 00.default.conf. ندخل ليها نانو 00. مزيان اش غنلقى فيها؟ غنلقى فيها واحد فيرتوال هوست. هنا ايطوال كتعني نامبورط كيل ادريس، لو بور 80. نقدر ناكسيدي على فيشي config. اشنو غادي نلقى فيه؟ غنلقى فيه سيرفر ادمين ويب ماستر، غنلقى فيه دوكيمنت روت اللي هي اللي باغي انا دابا، هي اللي مهمه دابا. هادشي اللي كاين هنا ماشي غير دي كومونتير. هنا كاين ايرور لي فيشي دي ايرور لي لوغ صافي. المهم نمشي لهاد var www.html نشوف شنو غنلقى فيها. cd var www.html غنلقى فيها واحد الباج html اللي هي index.html. ندخل ليها ولا ندير vim index.html. هاد index.html هي لاباج ولا الكود ديال لاباج اللي تافيشات ليا هنا. ملي كتبت لادريس هي اللي تافيشات ليا. يعني اون فوا كتبت لادريس
le fichier, le service Apache, le serveur web اللي مانستالي فيه اباتش مشى لداك الفيشي config اللي كاين في لي سيت enable، مشى للفيشي config اللي كاين في سيت enable اللي هو ان لien symbolique، جوست ان lien symbolique ديال واحد الفيشي اللي كاين في سيت available اللي هو 00-default.conf. هذاك الفيشي الا ملي دخلنا ليه اش لقينا فيه document root /var www/html اللي هو نخرج من هنا مشاكل ما في اللي هو هاد لو ريبرتوار var www/html. اش لقينا فيه هاد لاباج ويب اللي هي اللي تافيشات لينا. المهم الا حسيت بشي واحد حس براسو داخ يعاود الفيديو من الاول غيفهم مزيان. نموديفي الا بغيت نموديفي هاد لاباج، نحيد هاد لاباج بحال جوست بدلالو النو index.html index.html.all ونكري واحد لاباج جديدة. دابا عندي هاد لي دو باج، نكري واحد لاباج جديدة نانو index غتكون لي هي index.html. ريموف نمسح الاولى، بقات عندي دابا غير هذيك اللي سميتها all في الاخر غير باش تبقى صافي. ونكري واحد لاباج جديده nano index.html. اش غندير فيها جوست غندير فيها واحد تيست دابا كرييت واحد لاباج جديده في بلاصه هذيك اللي كانت عندي ديال الديفولت بيج ديال اباتش. اون فوا كرييت شي حاجه بدلت شي حاجه غادي ندير سيرفيس اباتش 2 رولود باش يعاود يشارجي لا كونفيغوراسيون جديده ولا لي شونجمون اللي دار جداد. يعني غادي نجي لهنا في النافيغاتور ديال الماشين فيزيك اون فوا اكتواليزي غادي يعطيني هذيك لاباج. ميم سي كانوا هنا بليزيور باج، درت اليس كانوا بليزيور باج غادي ديما يمشي ليا الاندكس الباج اللي فيها index.html. علاش؟ الا مشيت للسي دي تي سي اباتش 2 نمشي ندير نانو نمشي لمود مود enable لا مود available. مشيت لدير .conf. هنا اشنا فهاد الفيشي كنعطيه لي دايركتوري اندكس، يعني لي فيشي الاندكس يعني فين ملي غادي تكون في واحد لو ريبرتوار اللي هو دابا انا في config عطيتو غير document root عطيتو /var/www/html عطيتو واحد الريبرتوار اللي هو html. يعني اون فوا غادي يلقى فيه واحد لو فيشي index.html ولا index.cge. المهم index هاد لي زاندكس هو الاول غادي يتافيشا ليا مزيان. دابا شنو لي طاب شنو نقدروا نديرو؟ دابا نكري واحد
نكري واحد لاباج اخرى في واحد لو سيت، نكري واحد لو نوفو سيت. باغ اكزومبل نمشي للسي دي var www html ls. هنا غادي نكري واحد لو دوسي ريبرتوار اللي هي نسميها stock ls cd stock index. غنكري واحد لو فيشي html index.html nano index html. غادي نموديفي فيه وندير h1 www.stock.h.ma. مزيان. دابا كرييت انا هاد لو سيت عندي ولا هاد لاباج اللي عندي. دونك بغيت انا في لو نافيغاتور اون فوا نجي هنا وندير www.stock.ma تافيش ليا ديك لاباج. اشنو غادي ندير؟ غادي نمشي للفيشي config ديال اباتش cd tc apache 2. غادي نمشي للسيت site available عندي هاد لي دو فيشي config غادي نموديفي في 00-default.conf nano هنا اشنو كنلقى عندي هنا server name فيها www.example.com. اش غادي ندير هنا stock.ma. مزيان. في سيرفر ادمين نخليها هادي غير في لوكا ديال الا كان شي ايرور ولا شي حاجه اشنو غادي افيشي خصو افيشي لي مايل ديال الادمين حتى الا بغى يكونتاكتي شي واحد اللي لقى ان بروبليم لاكسي لهاديك لاباج يكونتاكتي. ندير mail.stock.ma document root. لي دوكيمون ديال هاد لاباج اللي بغيت ما كاينينش عندي دابا في html. زدت واحد ريبرتوار اللي هو stock كاينين في هاد لو ريبرتوار. كما قلت كنسبيسيفي غير الريبرتوار وهو اوتوماتيكمون كيلقى واحد لاباج اندكس في الريبرتوار كيافيشيها. هنا صافي ما كاين والو. مزيان. كريك اشنو غادي ندير؟ قلنا شاك موديفيكاسيون خصني ريديماري سيرفيس اباش. ما غاديش ريديماري مي غير الرولود يعني غنشارجي لي موديفيكاسيون جداد. اباتش 2 رولود. هنا الى كليكيت الى دخلت بالادريس غادي افيشي ليا www.stock.ma مي انا بغيت ندخل stock.ma ما غاديش يدخل. علاش؟ حيت خصني نكون كونفيغوري خص يكون عندي ان سيرفور ديال الدي ان اس اللي هو اللي غيدير لي الكوريسبوندونس ما بين هذيك لادريس و لو نون اللي بغيت باش نبقى ندخل. انا ديجا عندي نمشي للدي ان اس. لا فيديو الاول شفنا كيفاش نكونفيغوريو ان زون في الدي ان اس etc bind cd هذاك لا etc bind. عندي واحد لا زون اللي كرييتها هنا نانو named.default zone اللي سميتها stock.ma عندها لو تيب ماستر اللي هو سيرفر ماستر اي فيشي config ديالها الباز دو دوني اللي كاين. الباز دو دوني ديال هاد لا زون هو db.stock. غادي نمشي لهاد db.stock nano db.stock
كنا نوقف دي بي بوان ستوك اش قلت غادي نزيد كوريسبوندونس، يعني اما غادي نزيد عندي انا هاد لازون سميتها زدوق بوان ام ا، يعني سوا نزيد www ونزيد ان هنا لادريس اي بي في 4، نزيد لادريس ديال السيرفور اللي كاينه فيه ديك لاباج اللي هو 150، ولا كما قلنا هنا نقدر ندير www.store.ma و بوان في الاخر منساهاش. مزيان اكس جو ديماري سيرفيس دي ان اس ريستارت. مزيان نشوف واش كدار بعدا الريزوليسيون. سيرفر لوكال مزيان www.stock.ma مزيان، يعني نقدر ناكسيدي. نجي لهنا، يعني دابا قدرنا ندخلو www.stock.ma كيافيشي ليا لاباج. نشوف هاد البروسيدور بالواير شارك، نشوفو مزيان اش يوقع بالواير شارك. VM-net 1 مزيان، ندير www.stock.ma مزيان، نشوف في الواير شارك اش عطاني. شوف بعدا الدي ان اس ما دارتش الريزوليسيون دي ان اس. علاش؟ حيت بقات في الكاش، حيت ديجا دخلت من هنا. باش نفيدي لاكاش ديال دي ان اس نجي لهنا اي بي كونفيغ وقيلا فلاش دي ان اس دي ان اس. مزيان لاكاش ريزوليسيون دي ان اس فيد. نعاود لونسي، نخرج من هنا، نعاود لونسي الواير شارك. مزيان ندير www.stock.ma. يعني اول حاجه كدار ملي كنطابي خصها دار هي الريزوليسيون ديال الدي ان اس، يعني خصو يرجع ليا بعدا يعطيني. نشوف واش دارت. ما دارتش الكاش ديال النافيغاتور. l'historique. Effacez votre historique. Ne jamais conserver. نسي نعاود نفيدي لاكاش هنا ونشوف. هي دارت هنا ريزوليسيون stock.ma. مزيان stock.ma يعني اول حاجه كدار. دابا انا هاد لا ماشين ديالي هي لادريس ديالها ماشي هادي VM-net 1، لادريس ديالها هي 192.168.101. اول حاجه دارت فاش كريت لادريس، فاش كتبت هنا هاد لو نون، هي خصها دار ليا الريزوليسيون ديال دي ان اس، يعني خصو يمشي
خاصو يكونتاكتي ليا السيرفور ديال الدي ان اس اللي هو 192.168.150 اللي هو نفس السيرفور ديال الويب. كيصيفط الروكيت ديال دبليو، كيرجع ليه، خاصو يرجع ليه فين كاين هاد لاباج اللي بغيتي ولا هاد لو نون اللي طابيتي ها لادريس اللي كتكوريسبوندون ليه. انسر يعني كاين في 192.168.150. نشوفو لي روكيت HTTP. لي روكيت HTTP كاينه الروكيت GET اللي هي اللي شوف GET. GET هي اللي كتصيفط واحد الروكيت، الكليون كيصيفط واحد الروكيت GET للسيرفور ويب. من بعد ما عرفت لادريس ديالو ابارتير ديال الدي ان اس، كنصيفط ليه واحد الروكيت ديال GET هي تنقول ليه روتورني ليا ريكويست URL، روتورني ليا لاباج اللي كاينه في هاد لو نون. كيجاوبني HTTP اوكي. شنو كاين هنا؟ اش كيجاوبني الكونتوني ديال ديك لاباج ويب اللي عندي. مزيان، يعني السيرفور هو اللي كيجاوب لا ماشين فيزيك. مزيان. دابا الا كان عندي، نجي لهنا، الا كان عندي بليزيور باج ويب، يعني بغيت انا نجي ندير www.store.ma، نجي ندير تكون عندي اون اوتر سيت اللي هي باغ اكزومبل www.ensa.ma ولا .gr.ensa.ma، و حتى هي تعطيني واحد لاباج ويب. يعني شنو خص يكون عندي؟ بغيت يكونوا عندي دو باج ويب نحطهم في لو ميم سيرفور. دو باج ويب في لو ميم سيرفور اشنو غادي نحتاجو؟ غادي نبازيو على اللي يقدر يحل هذا المشكل هو دي ان اس. نكري بعدا يكون عندي دوك دو باج ويب etc apache 2 ls. فين غادي نكريها في سيت افايلبل هو اللي تنكريو فيه لي باج اللي عندنا. وباش كنأكتيفيوهم في سيت enable. نمشي للسيت سايت available. عندي ديجا واحد الكونفيغوراسيون، يعني ما نعاودش كونفيغوراسيون نشونجي غير فيها. نكوبي 00 تيري ديفولت، نكوبيها في ensa.conf. هذا هو الفيشي دو config اللي غيكون ديال هذيك لاباج www.ensa.ma nano ensa.conf. نشونجي هنا، بغيت يكون عندي غير ensa.ma. هنا في document root ما بغيتش انا يكون عندي في ستور، بغيت يكون عندي ان اوتر ريبرتوار اللي هو غادي يكونوا فيه لي فيشي HTML لي جافا سكريبت ولا CSS ديال هاد لابليكاسيون. نكري انا اللي هو انسا. الميل بدلو ما عنده حتى مشكل هنا ensa.ma صافي. اون فوا كرييت واحد نوفيل كونفيغوراسيون خصني نديرها عندي واحد لو سيت افايلبل، خصني نردو enable. باش نردو enable enable site ensa.conf. اون فوا عندي هذا، اون فوا درت هاد الشيء، خصني نرولودي لو سيرفور اباتش. ولكن قبل ما نرولودي باقي ما كرييت هذاك الفيشي HTML اللي كاين في انسا. غنمشي cd var www html ls. غادي نكري واحد نوفيل ريبرتوار مكادير انسا ls. ها هو تكريا لينا انسا. بون غادي نكري فيه واحد لو فيشي nano ensa index
بوان html فيشي html. غادي نجي لهنا نفس الحوايج، غادي نجي انزا نست h1 دابا عندي لو فيشي index كاين في انسا اي لو فيشي index كاين في zdoc.ma. يعني بغيت دابا لي دو سيت يخدمو il suffit دابا redémarrer service apache reload. il suffit de reload. عندي هذا خدام هنا ما غاديش يخدم. علاش حيت المشكل قلنا باش غادي نحلو هذا المشكل باش يوليو عندنا بجوج نقدروا ناكسيديو ليهم اللي هو دي ان اس باش نديرو ليه لا كوريسبوندونس. نقولوا ليه الا طابا هادي غادي نغوتورني ليه لاباج ديالها اللي هي كاينه في لو ميم سيرفور، وإلا درت هاد لادريس غادي نعطيها حتى هي اون ادريس لو ميم سيرفور. غادي نمشي ل DNS cd etc bind. خصني نكري واحد نوفيل زون اللي هي ensa.ma. فين غنكرييها في named.default zone. ensa.ma type غادي نعطيها master file le fichier ولا la base de données هي etc/bind/db.ensa. نسد ونسد. اشنو غادي نكري دابا الباز دو دوني نورمالمون ولا ندير كوبي ديال الزدوق db.zdoc نكوبيها في db.ensa ls تكريات لينا db.ensa موديفيو فيها. اشنو غادي نعطيه هنا نبدل هنا انسا في الريسبونسابل على السيرفور انسا نيم سيرفر نعطيه هنا انسا. الميل واخا ما عندوش هنا شي مشكل. وهنا في www يعني قلنا اما كنكتبوا www.ensa.ma في الاخر ولا جيست w وهو كيكمل بوحدو. ريستارت ندير ريستارت للسيرفيس بايند. مزيان نشوف واش كاينه الريزوليسيون ديال w. نشوف واش باقي الاول خدام مزيان www.ensa.ma مزيان لي دو خدامين. دابا غنجي للماشين فيزيك كيف ما قلنا درت www.zdoc.ma خدام. نشوف هذا واش خدامته حتى هو عطاني www.ensa.ma حتى هي عطاتني انسا اللي هي خدام مزيان. نجي نموديفي بزاف في هاد نانو var www html انسا index. عجبني نخدم بهم بحال هكا صافي. مزيان سيرفيس اباتش رولود اباتش 2 رولود.
مزيان باش يبقاو بحال بحال. اشنو نقدر ندير دابا؟ شنو نقدر ندير؟ سيبوزون هاد السيرفور فيه واحد لاباج ولا واحد لابليكاسيون ويب ولا واحد لاباج ويب ديال غير ديال لي زادمين يعني انا ما بغيتش كلشي اكسيدي ليها، بغيتي اكسيديو ليها غير لي زادمين، بغيتي اكسيديو ليها غير لي زادمين يعني خاصني ليميتي لاكسي لهاد لاباج. سيبوزون هاد لاباج هي هاد انسا.ام هاد انسا.ام ما بغيتش كلشي ياكسيدي ليها. اشنو ندير؟ غادي نجي لو سيرفور ويب نمشي لاباتش ls cd site available ls ونمشي نموديفي في الكونفيك الفيشي دو كونفيك ديال insa.conf فيشي دو كونفيك نجي شي بلاصه نجي لتحت نجي لتحت اش ندير واحد نمشي لهنا احسن ندير واحد دايركتوري الفيشي اللي بغيت ليميتي ليه لاكسي يعني لاباج var www/html/ensa directory نسدها هنا نيت directory اشنو غادي ندير فيها؟ غادي يسيفي نزيد allow override جيسبر تكون كتكتب بحال هكا none allow override غير جيست باش ما ياكسيديش. كنقول للسيرفور ما تشوفش لي فيشي .htaccess لي فيشي .htaccess غادي نحتاجوهم في واحد ليطاب هي اللي جايه. المهم ديك الساعه غادي نشرحهم شنو هما اش فيه تا هاد لو فيشي. غادي ندير order deny /allow لا allow ولا فيرغول allow deny allow بحال غادي ندير واحد بحال واحد لي ريغل بحال غنحط واحد لي ريغل ديال لاكسي. هاد لي ريغل اش غنقول ليه؟ شوف ليا لي ريغل ديال ديناي هما الاولين اللي اش غيكون فيهم deny from all يعني نكتبها بعدا نشرح allow from ونعطيه لادريس بغيتو انا يكون اكسيسيبل غير من هاد سيبوزون هاد لا ماشين. نشوف لادريس ديالها ipconfig 69 بغيت غير لهاديك لادريس اللي يكون عندها اكسي لهاديك الريبيرطوار ولا لهاديك الباج ويب ولا الابليكاسيون ويب 192.168.100 لا نسيت .69 مزيان. بحال كرييت واحد لي ريغل داكسي. اشنو قلت هنا في الاول؟ رجع هاد لو شيما بحال عندي هادي هي الماشين 192.168.169 deny order قلت اوردر الاولى اوردر deny allow يعني شوف لي لي ريغل ديال deny هما الاولين عاد allow deny from all قلت deny from all يعني غادي انتردي لاكسي على كاع لي ماشين اللي كاينين معايا في هاد لو ريزو. جيت من تحت درت allow from 192.168.169 يعني الريغل الاولى راح مابليكيا وجات الريغل الثانيه اللي طلقات لاكسي غير لهاد لا ماشين. مزيان نشوف واش هادشي اللي قلت هو اللي وقع. 192 صافي enregistré
كيما سيرفيس اباتش دو ريلود. مزيان، قلنا هاد لاباج انسا بوين هي اللي ما بغيتش يكون عندها لاكسي بارتو. نشوف واش هنا اي اكسيدي forward you don't have permission to access، يعني هاد لاباج ما تقدرش، هاد الماشين فيزيك ما تقدرش تاكسيدي لهاد لو فيشي ولا لهاد لاباج ويب. نشوف لا ماشين اللي عندي فيرتوال، ندخل هنا www.ensa.ma. علاش DNS نعطيه DNS اللي هو علاش، حيت غيخصو يدير الريزوليسيون ديال DNS والسيرفور اللي كاين ديال DNS هو 50. نشوف دابا بيان هاد الماشين اللي عندها هاد لادريس هي جوست وحده اللي عندها لاكسي لهاد الفيشي لهاد لاباج. ملي جيت لهنا ما عندهاش لاكسي. بون مي البروبليم فين كاين؟ البروبليم فين بغيت انا لاكسي يكون، قلت لاكسي بغيتو يكون غير عند واحد لا ماشين ولا غير واحد عند واحد السيد اللي عنده واحد الادمينستراتور اللي هو عنده هاد لا ماشين. مي هاد الادمينستراتور بغيتو انا يقدر يكون ياكسيدي يجي من اي ماشين ويقدر ياكسيدي، باسكو هنا الا بدل الماشين ديالو جا من هنا واخا هو الادمين ديال الباج وهو يقدر يدخل، ولكن الا جا لهاد لا ماشين ما يقدرش يدخل، لا ماشين بي ما يقدرش يدخل. علاش؟ حيت ماشي لادريس ديالو ولا البيسي ديالو هو هذا. بغيتو انا ياكسيدي من نيمبورط كيل ماشين، من نيمبورط كيل ماشين يعني غنحتاج لواحد يقدر ياكسيدي بواحد اليوزر او مود باس. باش نعطيه انا يولي اكسيدي بواحد اليوزر او مود باس il suffit نجي لهنا، نمشي توجور في الفيشي الكونفيغ ديال ensa.conf nano ensa.conf نكومونطي هاد الكونفيغ الاولى باش بغيت نخليها مزيان. نجي ندير نيت دايركتوري var/www/html/ensa toujours allow override none، ولا انا ما عنديش لاش ندير allow override. علاش؟ حيت بغيت نعطيه يسوطونتيفيا، يعني نقدر ندير اوت تايب اوثنتيفيكاسيون بازيك، نبغى غير اون سامبل يوزر اي باسورد. اوت نيم اوثنتيفيكيشن نيم نقدر نعطي اي حاجه، نعطينا اوثنتيفيكيشن ولا زون بريفي ولا اللي بغينا. اوت يوزر فايل نعطيه الفيشي اللي بغيت، هو الفيشي اللي غادي نكري فيه هذوك اليوزر اللي باسورد ديالو. نخليه في etc/apache2/userspace. require يعني هاد لاكسي غادي يكون require غير لي valid user، يعني غير لي زوتيليزاتور اللي عندي في داك لو فيشي اللي كرييت
هما اللي غيقدروا ياكسيديو، يعني هما اللي فاليد يوزر. اوردر ديناي allow نقدر نديرها الا بغيت ولا بلاش. دايركتوري مزيان. enregistrer سيرفيس رولود. لا قبل رولود باقي ما كرييتش هداك لو فيشي اللي غادي نحط فيه لي زوتيليزاتور اي لي مود باس. باش نكرييه غادي نرجع، عطيتو انا لو شومان هو tc سلاش apache 2 سلاش user pass. يعني هنا غادي نجي نكريي، باش غادي نكرييه بون باش نكريي هاد لي مود لي زوتيليزاتور لي مود باس غادي نستعمل واحد لا كوموند اللي هي htt لا htt password pass wd htt password. درت اش يوزاج ديالها بون باش نكري هاد اليوزر لي مود باس غادي نستعمل بون قلت باش نكري هاد اليوزر لي مود باس قلت غنستعمل لا كوموند ht باسورد. هاد ht باسورد هي اللي غادي تبيرميتي ليا نكري لي زوتيليزاتور اللي عندهم الحق ولا لي زوتيليزاتور ادمين اللي قلت عندهم الحق لاكسي، وهما اللي عطيتهم هو الفيشي. غادي نكري الفيشي اللي قلت في الفيشي د config ديال ensa.conf. الا درت اش غادي ندير ht password c pour create new file و b باش ناجوتي ليه هاد ليوتيليزاتور و باسورد ديالو اللي بغيت نكري. الفيشي قلت سميتو users pass، نكري واحد ليوتيليزاتور اللي هو امين اي مود باس. ادين باسورد فور يوزر امين. مزيان نزيد واحد ليوتيليزاتور اخر محمد 1 2 3 4 5 6. مزيان ls نانو يوزرز باس. اشنو المشكل اللي درت؟ يعني مشى ليا اليوتيليزاتور الاول. علاش؟ حيت فاش درت يوزر باس سي كدير كرييت نيو فايل، وانا خليت سي في لي دو يعني تاكراز الاول ومشى الثاني. غادي ناجوتي ليوتيليزاتور الثاني امين. غنخلي غير بي بي هي اللي كتبيرميتي ليا نكريي ناجوتي ليوتيليزاتور المود باس جديد. ندير دابا نانو يوزرز باس. كنشوف دابا لي دو زوتيليزاتور. مزيان دابا شنو نقدر ندير؟ سيرفيس اباتش دو رولود. مزيان نجي دابا ندخل الانسا.ma. اون فوا اكتواليزي كيعطيني ندخل واحد ليوتيليزاتور اي مود باس. ندخل امين مود باس 1 2 3 4 5 6. اعطيني الحق ندخل. مزيان قلنا باش نليميتيو لاكسي الميثود الاولى سوا نسبيسيفيو لي زادريس اي بي ديريكتومون هما اللي عندهم الحق ياكسيديو، سوا ندخل هذا سوا الميثود نانو انسا. سوا الميثود الثانيه هي يوتيليزي واحد لو فيشي اللي نستوكي فيه
اللي نستوكي فيه لي يوزر لي باسورد اللي بغيتهم اللي عندهم الحق ياكسيديو لهاد لاباج. نكريي هاد الفيشي، ناجوتي فيه هادوك لي نون ديوتيليزاتور لي باسورد يقدروا ياكسيديو من نيمبورط كيل ماشين. يعني واحد الادمين الا كان ان ادمين وبغينا ليميتيو لاكسي لواحد الباج اللي خاصها غير بلي زادمين، يعني يقدر ياكسيدي من نيمبورط كيل ماشين، يقدر يوتيليزي غير اليوزر والباسورد ديالو. مزيان. كاينه اون دوزيام ميثود اللي هي بحال هادي مي اون يوتيليزون واحد لو فيشي .htaccess. هاد لو فيشي htaccess هو اللي درنا هنا هاد allow override درنا نون. دابا غادي نديرو all علاش هاد نون كتعني ما تشوفش لي فيشي .htaccess اللي كاينين في لو ريبرتوار انسا. يعني الا كان واحد لو فيشي .htaccess ما تشوفوش. يعني الا جيت هنا كومونتي هادي كومونتي وجدت هنا نقدر غادي ناجوتي دايركتوري var /html/ansa. allow override. هنا دابا غادي نعطي يعني all غادي نكري واحد لو فيشي .htaccess في انسا في الريبرتوار انسا. هما دي فيشي هاد اللي كيبداو بوان سون لي فيشي كاشي غيكون في الريبرتوار انسا. يعني ملي غادي يلقى هاد لو فيشي درت هاد all، يعني ملي غيلقى هاد لو فيشي غي ابليكي هادوك لي ريغل اللي غادي يلقى وسطو. مزيان. نمشي للريبرتوار cd var www.html انسا. الريبرتوار فيه غير index.html. غادي نكري واحد الفيشي جديد اللي هو ht.access. ht.access. الا درت ls ما غاديش يبان ليا، الا درت دوبل ال غادي نلقاه. مزيان. نموديفي في هاد لو فيشي .htaccess. في هاد لو فيشي اشنو غادي ناجوتي دوك لي زانفورماسيون اللي اجوتيت في الاول. نقدر ناجوتي هنا type authentication type اللي هي بازيك جوست ان user password type name دير authentication user file. نسبيسيفي ليه لو شومان ديال واحد الفيشي دي زوتيليزاتور ديال لي مود باس ديالهم اللي هو النيت غادي يكون فين كاين etc apache 2 سميتو users pass. مزيان. require list valid user صافي. نقدر ندير اوردر الا بغيت نزيد نسبيسيفي اوردر ديناي و allow. نقدر ليميتي لاكسي نيت من لي ماشين. دير يس redémarrer serveur Apache. Là je reload service Apache de reload. غادي نشوف واش خدام. هنا غادي
سيبريمي فيرمي ونعاود نفتح بليطار www.ensa.ma. مليح مزيان، يعني شاف لو فيشي .htaccess دخل ليه ابليكا دوك لي ريغل اللي حطيت ليه. يعني شنو حطيت ليه؟ حطيت ليه اوت تايب اللي هي ضروري واحد لوثنتيفيكاسيون اللي هي واخا بازيك، واحد لو فيشي ديال فيشي ديال اليوزر المود باس، يعني خصني ندخل واحد لوتيليزاتور الباسورد اللي هو اللي كرييت قبيله كاين في سي دي او تي سي باسورد اباتش اللي هو هاد لو فيشي يوزر باس، يعني خصني ندخل واحد لو نون ديوتيليزاتور والباسورد ديالو اللي انا حطيتهم ديجا هما باش غادي ندخل دابا. 1 2 3 4 5 6. هاد لي دو ميثود الاخرين بحال يعني سوا سبيسيفي هاد لي زانفورماسيون في الفيشي في الفيشي ensa.conf سوا نستعمل الفيشي ht.access. مزيان نشوف هاد لوثنتيفيكاسيون بالواير شارك باش نشوفو المشكل اللي فيها. شوف هنا الفيديو اي 58 ما علينا. continue without saving. نعاود كنخرج ندخل علاش حيت كي اونجستري لي باسورد نعاود ندخل www.ensa.ma غيعطيني ندخل يوزر باسورد. مزيان غادي ندخل هنا قلنا اون ريكيت HTTP get هادي unauthorized get كنصيفط واحد لو ريكيت get ها هو لوتيليزاتور اللي هو الماشين فيزيك كيصيفط واحد لو ريكيت get اللي هو بغا لاباج انسا كيصيفط لي هاد unauthorized، يعني هي ديك لاباج اللي هي ديك هاد لاباج اللي كيقول لي دخل لوتيليزاتور والباسورد كندخلهم نشوف اوتوريزاسيون مزيان كندخلهم مي كيدوزو اون كلير، يعني نامبورط كي يقدر يلونسي الواير شارك وسط الريزو ويشوف هادوك لوتيليزاتور اليوزر والباسورد اللي دخل هذاك الادمين ونامبورط يقدر ياكسيدي من بعد لاباج ديال لي زادمين. يعني هاد لي دو ميثود الاخرين ماشي سيكوريزي.